روعة. وغادي نبدأ معكم حكايتي اليوم. وأنا في عمري 32 عام، مزوجة وعايشة حاليا في الإمارات. عندي جوج وليدات، بنت وولد، وهما روحي وأغلى حاجة في حياتي. مزوجة براجل اللي تمناه أي مرأة، كامل ومكمول. وزيد على هادشي كامل خانس فلوس. كنت كندير شي حوايج خايبين حتى وصلت لهادشي، وضرني خاطري بزاف حاليا حيت استغليت الضعف ديال شحال من وحدة للصالح ديالي. وهادشي أثر عليا بزاف، وملي ولدت بنية خفت وعرفت بحق الأمومة، وما نبغيش توقع بنتي في الأغلاط اللي ارتكبت أنا. عارفة راسي زربت عليكم وما غاديش تفهموا والو من هضرتي، ولكن غير صبروا معايا وفهموا حكايتي. قبل هادشي خاصني نعرفكم عليا ونتقرب منكم باش ترتاحوا معايا في حكايتي. انا خوتي عشت في واحد الاسره اللي متوسطه، وكنت عايشه انا واختي وجوج خوتي صغار. كنت انا واختي هما الكبار في الدار، وهذه افضل حاجه بالنسبه ليا، حيت كون كان عندي خويا كبير كنت ما غادي ندير والو في حياتي، وغادي يضل غير حاضيني. المهم اخوتي، من صغري كنت واحد البنت اللي كطيرو بلا قياس. الزعامة اللي فيا ما في حتى شي واحد في العائلة. كان الاب ديالي غير صباغ، وكان على قد حالو معيشنا بلي قسم الله. ولكن انا كنت واحد البنت اللي ما قانوعاش بتاتا. كنت بغيت كل شي ليا وغير كنتشرط، وفمي غالبو الغوات بلا قياس. اللي دوا معايا بكلمة كنعطيه 10. ما عرفتش لما خرجت، حيت ماما واحد المرا اللي طيبة وظريفة وغير النية بلا قياس، درويشة وعمر عيبها ما شافو شي حد. وحتى بابا بحال هكاك بلا ما نكر هادشي. كنا عزاز على الجيران ديالنا وكل شي كيحترمنا. ولكن ملي كبرت تبدل كل شي، حيت كنت واحد البنت اللي جابت الدل لعائلتها ولدارهم. انا خوتي غادي نجيكم للهضره. انا في صغري ما قريتش بزاف، ولكن كنت متطوره وكنفهم لكل شي، ماشي أمية، حيت كنعرف نقرا ونكتب. وهادو كانوا كافيين لوحدة بحالي، مجبدة وعارفة شنو كدير. غير اخوتي بديت كنكبر كنحس براسي انا هي كل شي في الدار، وبغيت ندير بلاصتي بأي طريقة، نغوت على والديا وعلى خوتي. ما عرفتش لاش كنت باغية نوصل، ولكن كانت فترة صعيبة في حياتي وبقى الآن ما فاهمهاش. بقيت بحال هكاك مع عرفوني بنت لي عصبية. كانوا مساكن والديا الله يسمح ليا منهم، شادين ليا الخاطر، واللي بغيتها كيديروها ليا ولو تكون فوق الاستطاعة ديالهم. وليت كنخرج بالليل والنهار وما عندي السوق في حتى واحد. نجي في الوقت اللي بغيت، وإلا دوا معايا شي واحد كنهرس عليه كل شي. وخا كنت صغيرة كان كيبان ليا الحل هو هداك، باش نتحكم في كل شي. بديت كنخرج، وفي هاديك الفترة كنت يالله غادي نبلغ. بدا كل شي كيكبر فجأة، ما فهمت والو. كنت واحد البنت اللي بحال الدري، حتى ولا عندي صدر كبير، وكان هو اللي كبير فيا، هو واللور ديالي. ولكن لي هونش ممسوحين، وعندي واحد الكرش قدها قداش تا هي كبيرة ومدلية.
وكنت عارفة بلي هاد الشكل انا مباغياش، وكنت كارهة نفسي في ديك الوقت، حيت تبدل عليا الجسد ديالي فجأة وبواحد الطريقة اللي ما كنتش حاملاها. وما نكدبش، بقيت بحال هكاك حتى لواحد النهار قررت نبدل فيه الشكل ديالي جذريا، ولكن حتى وليت مرفحة، واي حاجة ما مقاداش كنقادها، وكتقادها الفلوس. المهم اخوتي، كيف قلت ليكم كنت كنخرج بزاف وكنتعرف على ناس جداد، والمكر كان من الاساسيات اللي باني عليها حياتي. تعرفت على صحابات جداد ودرت علاقات مع دراري، وما نكدبش ما كانش عندي صداقة مع الدراري، كنت اللي لقيتو كندير معاه علاقة، وأصدقائي كندوزها معاهم غير بوسان وتلماس. بغيت غير نعنق ونبوس، واللي يمسني ويجبد ليا صدري واللور ديالي. وما كنت كنبغي حتى واحد، وحتى هما كان الهدف ديالهم غير المتعة. كنت انا هي الخفيفة في صحاباتي، كانوا هما مثبتين بلا قياس. كنا كنخرجوا وانا في قنت وهما في قنت اخر، وانا كنشد جوج وكنبقى وسطهم، واحد كيبوس والاخر كيحك عليا العضو ديالو حتى كينوض ليه. دوزتها معاهم الصراحة تقال، وكون جاوني حتى 5 غادي نتمتع معاهم. كنت انا هي العاهرة اللي وسط حباتي، ويعياو ما ينصحوني، وانا هضرتهم كتدخل من ودن وكتخرج من الاخرى. حتى من الحسد تربى فيا، وليت غير نشوف شي بنت مقادة وزوينة نغير منها، وماشي على شي حاجة، غير على ود الغلط والعطية المقادة. واخا كان وجهي زوين وغزالة بزاف، ولكن ما عنديش ليهونج، وهما اللي كانوا هاميني. وحتى المؤخرة كنت باغيها تكون كبيرة وفايضة، وكنت نضل نشوف ماما ونقول علاش انا بحال هكا وهي زوينة ومقادة بحال هكاك، واش انا ماشي بنتها؟ نفسي كانت خبيثة بلا قياس. الحياة عندي بدات كتبسال، وكنقول خاصني نغلط بأي طريقة. ما خليت ما درت، وليت مهووسة بهاد الشي. وليت كنغوت على والديا ونقول ليهم بغيت الفلوس، كيقول لي اش بغيتيها؟ ما كنقول لهم والو، كلمة وحدة اللي فمي، بغيت الفلوس. رفضوا اكيد، حيت ما عارفينش اش بغيتها، ومن حقهم. قالوا لي غير حيدي هاد الفكرة من راسك. وما كانش عندي شي حل من غير انني ننسى هاد الفكرة ونحيدها من بالي، واخا ما كانش بالساهل. ايوا خوتي، بقيت على علاقة بصحاباتي باش نحيد الهم ديالي. وفي داك النهار بدات وحدة كتخوي همها على الاخرى، واش مصاحبين ولا لا. ولكن راه خوتي وحدة فيهم اللي صدماتني وخلاتني غير كنشوفهم مصدومة. ما عرفت ما نقول ملي دوات لينا على صاحبها. قاع صحاباتي فرحوا ليها، ولكن انا حاولت نتصنع ونبين ليها الضحكة الصفرا باش ما نبينش لي في خاطري. قالت لينا بلي مصاحبة مع اماراتي وخانت فلوس، وما نكدبش كانت هي اللي كتلبس وينا مزيان. وكنت كنقول بلي غير والديها اللي مهلين فيها، ولكن هو اللي كان عطيها قيمة كبيرة في حياته ومهلي فيها مزيان. وانا غير سمعت بحال هكاك تحازيت ليها باش ندي منها شوية تاع الخبرة، حيت كانت متمكنة وعارفة اشنو كدير، تاخد منك وما تعطيك والو. كانت غير كتخوى وما قالت لياش كيفاش تعرفت عليه. كنت كيف الأمية حداها، ولكن دماغي بقى خدام، وقلت عمري فكرت نهضر مع شي واحد أجنبي. أكيد غادي نستمتع وغادي ندير تكبير للور ديالي.
كان هدفي مرسوم بين وبقى ليا غير نقلب على شي واحد يخرجني من هاد العيشة اللي ما حاملهاش من الأساس. المهم درت خدمتي ومشيت كنقلب في مواقع التواصل، ولكن قبل لحت تصاور لي مثيرين ليا، بحال تصاور مبينة فيهم صدري ودايرة عكر مجهد باش ندوخهم، وبديت كان اجوتي في اللي بان ليا ومعظمهم قبلوني. ولات صفحتي كلها غير خليجيين ودخت ما بقيت عارفة مع من نهضر مازال، وليت كنجاوب واحد وعشرة لا. ما عرفتش نتعامل نهائيا مع هاد الشي. ايوا جلست شي شهر وبديت كنجمع في عقلي وكنتأقلم ونعرف اللي خاصو يدار واللي لا. بديت كنستي في اللي لاباس عليه واللي زوين واللي محتاج غير المتعة، وليت كنفهم كل شي. وشديت الهضرة مع واحد كان أخبث خلق الله، واحد الموسخ اللي عمري غادي نسمح ليه، حيت لعب ليا بعقلي ودرت حوايج لي خايبين بزاف. دخلني غير على أساس يبني صداقة معايا، وأنا كنت كنقول عادي بحال صحابي، غادي نبدا معاه بحال هكا حتى نولي نمارس معاه، حيت عقلي فيه غير قلة الحياة والمسخ. ولكن هو لا، طمعني بفلوس كتيرة وندمت على النهار اللي دويت فيه معاه. ولكن الحاجة الزوينة اللي دار انه وفى بالوعد ديالو ليا. المهم اخوتي نفهمكم كل شي. ملي بديت كندوي معاه مدة طويلة بزاف وتبنات الثقة بيناتنا، ولكن عمري بغيتو، حيت انا همي غير في مصلحتي، ما كنبغي حد. ولا كيقول ليا واش عندك صحاباتك، ودخل معايا في هضرة اللي سخونة بزاف وقال ليا خاصني بنات اللي خدموا معايا وغير من التليفون، دبري ليا عليهم وانا غادي نخلصك مزيان. في الاول رفضت، ولكن قال ليا غادي تخلي فرصة عمرك، وكانت هي انني نتزوج باماراتي مرفح ونمشي نخرج من البلاد. وقلت ليه عندي شروط بلي ما غاديش نفوت معاك شي جوج ديال البنات وصافي. وقال لي هو كان عارفني ما غاديش نوقف في ديك النقطة، وغادي نخدم معاه خدمة كتيرة، حيت صافي نصب عليا وتمكن مني. المهم اخوتي باش نجيب ليه بنات ما كانش صعيب، حيت عارفني كل مرة كندير صحابات جداد كنقول ليهم واش بغيتو فلوس وبلا ما تضربوا تعمارة وغير بالساهل غادي ترفحوا. وكانوا بنات مساكن بحالي محتاجين الفلوس وباغينها واخا تكون غير قليلة. فعلا انا كنت كنجمعهم حتى يتواصلوا وما كنبقاش نهضر معاهم ولا كنربط علاقة معاهم، كنقطع معاهم مرة وما عارفاش حتى شنو كيقول ليهم ولا علاش كيهضروا. بقيت بحال هكا كل مرة كنجيب بنت وما كانش صعيب عليا، وكل مرة كنت كناخد فلوس صحيحة. وقت ما كيتزادوا الفلوس انا كنزيد نطمع كتر وكتر، وليت اوسخ بنت في الدنيا، حيت كنشوف راسي دايخة. واش هادشي اللي كنديرو اشنو ما عارفاش انا شنو كندير، واش غادي نخرج على دوك البنات وانا ما عارفه عليهم والو. وهادشي اللي زاد ازمني بزاف، وكتقول لي نفسي واش انا بززت عليهم، راه هما بعقلهم وكبار وعارفين اشنو كيديروا. حتى صافي ضميري صحى ويلا كنت بغيت نصيفط ليه ميساج ونقول ليه صافي حتى لهنا وبركة. ويصيفط لي ميساج فوطو ديال الكونطرا وقال لي خاصك تصيفطي كاع المعلومات باش تقادليك امورك. عرفتو باش حسيت اخوتي راه بزاف.
وسنين وانا كنتسنى هاد النهار، واخيرا جا. نسيت قاع داكشي اللي درتو، وبغيت نتهز من بلاصتي بالفرحة. كنت دايرة هادشي غير ضحك، ودابا دايرة تحتي ملايين الصحاح، وغادي نخوي البلاد ونولي مرفحة ديال بصح. ومشيت ديريكت عند ماما وهزيتها سخونة وقلتها ليها، وماما ما سولات ما والو، وفرحات كتر مني. بغات غير تبان على الجيران بلي بنتها غادية الامارات. ايوا خوتي هي هاديك، من بعد مدة اللي كانت بالنسبة ليا طويلة بزاف، تقادو ليا الوراق، وجا النهار اللي غادي نمشي. ولكن قبل ما نمشي راه كان دري كيتسناني. كان خاصني نمشي مقادة ومصايبة. قديت الحجبان وكحلتهم، وشعري صبغتو حتى هو بالكحل، وعكرت ودرت مكياج تقيل، وشريت حوايج، وهاللي مقزب وهاللي مستور. جمعت باليزتي وبت ما صبحت. مشيت وتلاقيت بهذاك اللي كنت كنصيفط ليه البنات، وكان يا خوتي بوغوس، استقبلني مزيان، وكان كاري ليا واحد البارطما. مشيت ليها انا وياه ومع اختكم سخونة. ما كان فلت والو، تلحيت عليه وبديت كنعنق ونبوس فيه كيف شي مشوقة، وحتى هو عجبتو وما رفضنيش. والسيد تلاح فوقي ما ناضش. دوزنا احسن ليلة، متعتو بزاف وما خلا ما دار، وكان لاصق غير على اللور، ويدخل ويخرج كيف بغا، واخا ما كانش عنده كيف بغيت، ولكن قاضي الغرض. مع مشيت ما فلتش فرصتي. سالينا من البوسان والمسطان والعلاقة الحميمية اللي كانت سخونة بلا قياس. وجا وقت المعقول، قلت ليه عندي ليك واحد طلب. واش كتعرف شي طبيب ديال النحت؟ هادي اول حاجة كانت ليا في بالي. من مدة طويلة وانا كنفكر انني نجي وندير عملية، وهو ما بخلش عليا. داني لعند واحد طبيب كان متمكن، وقاع فلوسي خسرتها وزادني من فوقها. ايوا اش غادي نقول لكم، ولات عندي واحد المؤخرة مهبرة وكلها كتلعب، والكرش مشات. وليت مقادة وزيانيت بلا قياس، وليت كاملة ومكمولة، وعطيت الراسي الراحة. وداك الموسخ اللي مشيت عنده باقية معاه، واخا تزوجت، حيت ما سخاش بيا وما سخاش بالطرف. واخا كان عارفو ماشي ديالي، ولكن كان باغي غير فين يتلهى ويلعب مؤخرتي كيف باغي، يجبد ويمص، وانا مخليه على راحته. عمري دويت معاه على الراجل، حيت هو كان مكفيني ومدفيني. ولكن قال لي راه عريسك كيتسناك وباغي يتعرف عليك. كان واحد الانسان اللي ما كيفلتش التفاصيل، وعنده الكلمة هي الكلمة. انا كان عندي كيف الربح كيف الخسارة، وكون ما جاش ليا راجلي انا مازال تماك، وغادي نبقى نقلب على اللي ندوز وقتي معاه. غير قالها ليا وقلت مرحبا. ايوا لبست كيف عادتي، وزيرت على مؤخرتي، ولبست واحد سترينغ خليت كل شي باين ليه. شوف مرات المستقبل اش هازة الراجل حوال، وما بقاش باغي يتفرق معايا، وعيني غير على اللور ديالي. تعارفنا عادي وتقبلته، وحتى هو كان مقبول وبوغوس، وكان الوسيط بيناتنا كاين، وهو اللي توسط حتى كملنا زواجنا. في اول نهار اخوتي غير سالينا الهضره، وبغيت ندوز من حداه ونخرج على برا ديال القهوة. فين شفتو وهو يحط يدي على اللور ديالي وشدو بالجهد حتى عجبني الحال. عرفتو غادي يكون راجل غير من الشدة اللي شدني. فرحت
وقلت هذا هو اللي غادي نكمل مع حياتي. ولكن الزيغة خوتي ما خلاتنيش، وما قدرش نعيش بلا رجال. كان خاصني جوج يكونوا في حياتي، وهاني دايراهم، وما كرهتش كتر، حيت عزيز عليا يكونوا بزاف ديال رجال معايا في بيت واحد، ونشد هذا ونطلق الاخر. وليت مهووسة بالعلاقات الحميمية. ايوا يا خوتي، خرجت كيف قلت ليكم، وعطيتو النمرة، ولا كل دقيقة مصوني ليا. وبقينا شي 4 شهور، تعرفنا مزيان، وما فلتوش من سطحي. ولكن لحمي ما قربش ليه. قلت ليه لا عيب حتى نتزوجو. قال لي صافي، ما كانش صابر. داكشي علاش دغيا تزوج بيا. عرفتو راه اول ليلة ليا معاه كانت ناضية بهاد المعنى. وغير دخلني للبيت ما خرجش حتى العافية خرجت ليا بين فخاضي. راه شاعل المسخوط، وغير كيلوحني فوق صداري، كيركب عليا كيف العود. كيبقى يعطيني اللور والقدام حتى كيجيب 10 الريوس وكتر قاع. ودغيا خفيف بلا قياس، محني وكنغوت حتى عييت. وما طلقني حتى سالة معايا. هو يلهت وانا كتر منه. كيعرف يخدم، وخدمته متقونة. كيموت عليا وحتى انا كنموت عليه. ولكن غير ما زاد شعلني، ووليت غير نسالي معاه الغد لي نمشي عند الاخر. ما كنقنعش وما كنسخاش وما كرهتش. كل ساعة يركب فوقي عاود بديك الطريقة حتى نشبع. وحتى من الولاد ما كنتش باغية نديرهم حتى نوصل الاكتفاء من العلاقات. ولكن كان مصير راجلي، وهما جاو باش يبدلوا لي حياتي ونتفرغ غير لعائلتي وراجلي. ايوا خوتي، انا حققت كل شي في حياتي، وقاع اللي حلمت بيه وصلت ليه، الرجال والعلاقات الحميمية والسعادة. ولكن خفت بزاف لا تكبر بنتي بحالي سخونة، ولا تولي مستغلة من شي واحد. خفت بزاف وحاولت نهضر مع صاحبي ونجبد منو الهضرة على هادوك البنات، ولكن ما قال لي والو. باقي فيا حسرتهم حتى لدابا، وكنتقطع وكيتقطع ليا قلبي، حيت الا وقعات ليهم شي حاجة الذنب ديالي. ودرت بنتي بلاصتهم. انا حاليا مستمتعة مع راجلي، وما خاصني حتى شي خير. وليت بغيت غير نتفرق على داك الدري باش نقي السمعة ديالي، ولكن بدون اي فائدة. خايفة يمشي عند راجلي ويقول لي بلي مراتك كانت غير موسخة وكتجيب ليا البنات، وانا كنخونك معاها. تخربقت في هاد السنين الاخيرة بزاف، وهادشي علاش قررت نخوي عليكم قلبي باش نرتاح شوية، وباش تنصحوني بشي حلول وادعيو معايا ربي يغفر ليا قاع الامور الخبيثة اللي درت في حياتي. عاونوني غير بتعاليقكم ولا بدعوة خير، حيت هي اللي تقدر تبدل مصيري من بعد الله عز وجل. وهنا أحباب القلب غادي تسالي حكايتنا اليوم. نتمنى تنال إعجابكم وتفاعلوا معها.